وما زلنا نتفيأ ظلال هذا الدرس المبارك في تفسير كلام الله جل وعلا، وعنوان لقاء اليوم: وغلقت الأبواب. وهي آية في سورة يوسف لا يكاد مسلم لا يحفظها. قال الله عز وجل: وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. وقد مر معنا كثيرا تفسير هذه الآية الكريمة، لكن اليوم سنجعلها مدخلا للسنة. فنقول: وغلقت الأبواب، معنى ذلك في غالب الظن عندي أنها علمت من سيرته أنه لن يذعن لها، وإلا هي قد بلغت من السلطان والجاه والنفوذ ما تعلم يقينا أنه لن يجرؤ أحد على أن يدخل إلا بإذنها، لكن هي لم تخشى أن أحدا يأتي، وإنما غلب على ظنها أن هذا العبد الصالح لن يقبل، فاحتاطت لنفسها فغلقت الأبواب. وكأنه عليه السلام قد احتاط هو لنفسه فيعرف بابا دون غيرها من الأبواب لو أنها ذات يوم دعته إلى المكروه ليمم ذلك الباب. هذا الذي ينبغي أن يفهم. قال الله: وغلقت الأبواب، وقال الله: واستبق الباب. وهي لو تعلم أن ذاك الباب مغلق لما تبعته ولما كلفت نفسها أن تقد رداءه من الخلف، فسيعود إليها، لكنه احتاط لباب وهي غلقت الأبواب. أغلق الباب بمعنى أصبح لا طريق إلى ما وراءه، أغلق الباب لا طريق إلى ما وراءه، ومن خارج الدار لا سبيل له إلى داخل الدار. واضح؟ الآن، وهذه أعتذر بكثرة عنها بين قوسين مهمة لأن ما بعدها تبع لها، أعتذر عن قولها. الإنسان أحيانا عندما يقع منه خطأ فيأتيك أبوك أخوك أستاذك يؤنبك: كيف فعلت هذا؟ هذا تريد أن تبين له أنك لا تدري، تقول له بلهجتك العامية الدارجة التي يفهمها أبوك أو يفهمها أبوك ويفهمها كل أحد، تقول: والله أنا قفلت لم أعد أدري. واضح الآن؟ واضح؟ هذه التي يقولها الشعبيون، يعني أي واحد منا يقولها بلغته الشعبية الدارجة التي يفهمها الناس، هي الإغلاق، هي الإغلاق. جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا طلاق ولا عتاق في إغلاق، لا طلاق ولا عتاق في إغلاق. هذا الحديث من حيث السند فيه إشكال، وقد حسنه الإمام الألباني رحمه الله في تحسينه لصحيح ابن ماجه، سنن ابن ماجه، الطريقة التي فيها حسن الألباني رحمة الله تعالى عليه سند هذا الحديث. واضح الآن؟ ما الحديث؟ عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا طلاق لا عتاق في إغلاق. ما الإغلاق؟ فسره العلماء: الإكراه والجنون والغضب. كم؟ 3. ما هي؟ الإكراه والجنون والغضب. أنا الذي يعنيني منها هنا في الدرس الغضب. ما الذي يعنينا هنا؟ الغضب في أصله من الشيطان، ولذلك تحمر العينان والوجنتان. والنبي عليه الصلاة والسلام في وصاياه يقول: لا تغضب. والله يقول: ولما رجع موسى إلى قومه غضبان فوقع منه بعد ذلك أنه ألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. لكن الغضب درجات، الغضب ماذا؟ درجات. الغضب الأول وهو أعلاها أن الإنسان إما لمرض سابق فيه أو لعصبية مزاجه أو لغير ذلك حسب الباعث لا يكاد يدري ما صنع، يأتي الفعل يفعل الفعل لكنه لا يكاد يدري ما صنع من شدة الغضب. هذا الغضب إذا وصل هذه المرحلة، شدة الغضب حيث أن الإنسان يغلق عليه، نأخذ الحديث فيه إغلاق، يغلق عليه، حتى لو قلت له إنك فعلت كذا لا يدري أنه قال، فقد يسب أباه، يسب أمه، يصفع ابنه. لو طلق والحال كذلك فإن الصواب أن الطلاق لا يقع. وهذا هذا المنحى يكاد يكون محل اتفاق بين العلماء إذا كان الرجل لا يدري ما صنع. على الثانية من الأسفل تعال، أنه فعلا غضبان
لكنه في مقدمة الغضب، يدري ما صنع، بل بيت ما صنع وينوي ما صنع ويعرف ما قال، ولم يعد بعد يخرج عن قدرته العقلية، وهو يعرف ما قال. وما قالته الزوجة لو تأملته في حياة الناس لا يثير الغضب إلى ذلك الحد، فهذا يقع ماذا؟ يقع طلاقه ولو قال بعد ذلك إنني ندمت، يقع الطلاق ولو قال بعد ذلك أنني ندمت. أين الإشكال؟ فيما بين هذا وهذا. لو جاء إنسان مطلق وهو غاضب وهو ليس كمثل الأول، لا يدري تماما ما صنع، وليس كالثالث الذي بدأنا به ثانيا في أنه في مقدمة الغضب، فهو لم يصل إلى درجة الأول الذي أغلق عليه تماما، وليس كالآخر. فهذا يقول بعض أهل العلم ينظر، وهذا الصحيح، ينظر بسؤاله أو بشهود الناس الذين يعرفونه إلى أي حد كان غضبه. وغالب الظن عندي يعني دخول مع الناس إن صح التعبير أن يعرف ما هو الباعث، فإن الباعث يبين لك مرحلة الغضب إلى أين وصلت. فلما يأتي إنسان ويقول أنا طلقت امرأتي، لما طلقتها؟ قال أغضبتني. كيف أغضبتك؟ قال طلبت منها كأس ماء فتأخرت 5 دقائق. هذا وإن كنت أنت رجلا شديد الغضب، لكنه عقلا نقلا طبيعيا الذي يعرف حياة الناس هذا لا يصل إلى حد أن الإنسان تبلغ ذروته في الغضب أن زوجته تأخرت 5 أو 10 دقائق من إيصال كأس الماء له، واضح؟ فلا يمكن أن تقول إنني أجعل هذا الغضب مانعا عن الطلاق، لأن الأصل في الطلاق إمضاؤه، أنت طلقت، والطلاق لا يدخل فيه الكناية. إذا قلت لفظ الطلاق صراحة يمضي الطلاق، لكن حتى نخرج عن هذا الأصل نحتاج إلى أصل في قوته، في قوته. فمثلا الآن توجد أشياء في الأخبار اسمها أوامر ملكية، فمن يعين بأمر ملكي لا يزحزح من منصبه إلا بماذا؟ إلا بأمر ملكي. فلو عين الملك حفظه الله وزيرا وعين للوزير نائب وزير، فالملك هو الذي عين الوزير وهو الذي عين نائب الوزير، فلو أن الوزير هذا اختلف مع النائب فإن الوزير لا يملك إزالة النائب من منصبه. لماذا؟ لأنه ليس بالعامية باللغة المعروفة من صلاحيته، وإنما من عين بأمر ملكي يزال عنه أو يعفى عنه بأمر ملكي. فالأصل هذا تفهم الصورة، أن الأصل أن الطلاق ماض، فحتى أنا أوقف الطلاق أحتاج إلى شيء في قوة إمضاء الطلاق، وهو الغضب الذي يشتد في ذلك الرجل حتى إنني أعذره وأرد له زوجته. أنا أتكلم عن أي مفتي يعني لا أتكلم عن قضية عين. فحتى يستطيع ذلك الذي يفتيك يردك لابد أن يقتنع تماما أنك بلغت حالة من الغضب شديدة. هنا نقول يسأل عن الباعث. فلما يأتي إنسان يقول طلبت طعاما كذا وغيرته، انتظرتها عند بيت أهلها ولم تأتي، فهذه أشياء لا تثير الغضب إلى حد معقول، لكنها لا يمكن أن يكون الرجل فيها غاضبا لدرجة تخرجه عن طوره. هنا نقول أن يسأل، فإذا سألناه نعرف. فلو قال مثلا حاشاكم يعني وعافاكم، قال ضربتني زوجتي، فهنا لا تتردد أبدا في أنه يمكن أن يصل به الغضب إلى شيء أكبر. فلو جاء رجل وقال إن زوجتي صفعتني أو شتمت والدي أمام أبنائي فأنا غضبا طلقتها، نقول الباعث هنا قوي، فإن الحر لا يقبل، أي إنسان سيشتاط غضبا إذا زوجته التي هي مفترض أن تبره تهينه أمام أولاده، فإن هذا يخرج الرجل عن طوره. صعب على الإنسان فيها، والحال كذلك أن يملك شيئا من أمره. فلو رد بالضرب أو طلق يمكن أن تقول إن هذه الحالة لا يمكن إمضاء الطلاق فيها.
وتدخلها في الحديث لا طلاق ولا عتاق في إغلاق، وتدخلها في حديث لا طلاق ولا عتاق في إغلاق. هذا الذي أردناه، لأن ليس بين أيدينا في القرآن آية تتحدث عن الإغلاق إلا هذه الآية وغلقت الأبواب، وأنا أريد أن أتحدث فقهيا فجعلت هذه الآية ممرا، وهي قول الله عز وجل وغلقت الأبواب، ولها علاقة لأنها تتكلم عن رجل وتتكلم عن امرأة. فهذا ما يتعلق بالطلاق. الآن نتكلم إجمالا عن الحياة الزوجية. شيء ما لا تريده أن يقع في البيت أو في العمل أو مع أصحابك اخرج، فإن السلامة لا يعدلها شيء. علي رضي الله عنه وأرضاه حصل بينه وبين فاطمة رضي الله عنها ما حصل، فخرج مغاضبا، خرج ترك البيت، فجاء نبي الله عليه الصلاة والسلام وجد فاطمة، فالنبي لم يقل لها أين علي ولم يقل لها أين زوجك، شعر أن ثمة شيء وقع فأراد أن يحرك فيها شجنة الرحم، قال أين ابن عمك حتى تندم؟ قالت كان بيني وبينه شيء ولم تفصح، البيوت أسرار، ولم تقل ما هو الشيء، قالت كان بيني وبينه شيء فخرج النبي صلى الله عليه وسلم أو بعث إنسانا يسأل أين علي، فوجده قد نام في المسجد، فقال هو في المسجد يا رسول الله، فذهب صلى الله عليه وسلم. والد الزوجة ينبغي أن يكون عاقلا يحتوي ما يقع ما بين ابنته وما بين زوجها، فخرج عليه الصلاة والسلام فوجد عليا نائما وقد أثر التراب فيه، فقال له قم يا أبا تراب، فكان علي لا يحب كنية أحب إليه من هذه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي كناه بها. ثم أيقظه، ثم عاد علي بعد ذلك إلى زوجته فاطمة، وليس هذا بقادح في فاطمة ولا بقادح في علي. ينبغي أن نعلم جميعا عن أنفسنا حتى تستريح، لا تحاسب نفسك أكثر من اللازم، أننا بشر ولا يمكن أن نحيا حياة الملائكة، نخطئ ونصيب، اليوم نخطئ ونعتذر فيقبل الطرف الآخر عذرنا، غدا هم يخطئون فيعتذرون فنقبل عذرهم، وإلا لن تستقيم الحياة. إذا عز أخوك فهن، إذا الذي أمامك شد أرخي أنت، لا تقابل كل إنسان بما قابلك به، حتى لو أردت أن تعاتبه دع هذا الأمر يمضي، فإنه سيشعر بالندم، فإذا جئت بعد ذلك تقاضيه فإنك ستجد في قلبه طريقا لك، لكنك لو رددت عليه مثل ما قال بك لم يعد لك سلطان عليه. فإذا كان هذا في تعاملك مع سائر الناس فما بالك مع زوجتك، مع أبنائك، مع بناتك، فالإنسان يقع منه هذا. لكن اخرج من محل النزاع حتى لا تقل قولا لا تستطيع رده، ولا تفعل فعلا لا تستطيع بعد ذلك إبطاله، فالأفضل والأكمل أن تخرج. فإذا خرجت بعد ذلك تهدأ النفوس، يتغير الحال، أنت تراجع قولك، زوجتك تراجع قولها، حتى يأذن الله عز وجل بتلاق أكمل من الأول. ولو قدر أن أحدا من الناس طلق، فقد طلق من هو خير منا، وطلقت من هو خير من نسائنا، فليس في الأمر كبير ذنب. لكن ثمة مثل لا أظنه عربي غربي يقول إن الطلاق دواء أمر من المرض، إن الطلاق دواء أمر من المرض. لكن يطلب من كل زوج أن يصبر على زوجته، ويطلب من كل زوجة أن تصبر على زوجها، ومع إجلالي لأخوات المؤمنات فإن حق الزوج عظيم، ولا يغرنك ما تسمعينه في بعض المواطن أو المواقع من إضعاف حق الزوج. الله يقول وألفيا سيدها لدى الباب، فسمى الله عز وجل الزوج سيدا، ثم إن الله عز وجل قال فعظوهن واهجروهن
في المضاجع واضربوهن. فأذن الله بالضرب، نعلم أنه ضرب غير مبرح، هذه متفقين، لكن ثمة نقطة خفية. ما هي النقطة الخفية؟ أن الله لم يطلب الزوج بشهود، ولم يطلب من القاضي أن يعاقبها، ولم يطلب من أبيها. الله أعطاه حق أن هو نفسه هو القاضي وهو الشاهد وهو الذي يقيم الأمر، وهذا كله لعظيم سلطان الزوج على زوجته. لكن مضت سنة الله، هذه مهمة أهم من الأولى، لا تقطع الأمر، أن الله إذا أعطى أحدا ما شيئا فلم يحسنه سلبه منه وعاقبه عليه. إذا أعطى الله أحدا ما أي شيء ثم لم يحسنه، لم يراقب الله فيه، سلبه الله إياه وعاقبه عليه. فاتقوا الله في النساء، اتقوا الله في النساء، اتقوا الله في النساء، كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين.